الياس تكذب عندك على دليل؟ روحك. عندك؟ ها؟ صح، معليش، دليل، نعطيك دليل. نعم. الامم المتحدة مؤخرا منذ اسبوعين دارت تحديث الخريطة تاع العالم، دارت الصحراء الغربية وقطعتها، ما هضرتوش معاها، ودارت الصحراء الشرقية داخله في الجزائر. صاي، زادت عطاتكم الصحراء الغربية باللي مشي تاعكم. ووزيره الدفاع الاسبانية قالت باللي سبته ومليليه تاعنا. صاي، كل الطرق ما تؤديش الى روما، تؤدي الى الحضيض، الى الفقر والسعاده. راكم فيها، هذا هو الحق. صحيح. ساليتي؟ ساليت، هذا هو الحق، ما تضحكش ما تضحكش، هذا هو الحق. مليكة، أرانا الخريطة اللي نشرت الولايات المتحدة الأمريكية، نضطروا نجيبوا الورقة. لا لا لا، الامم المتحده، الامم المتحده. اسكت. الامم لأمك، اسكت. المتحده. اسكت. لا ما لأمك. يرجع ما يرجع. اسكت لأمك، خليني نربيك. ما خليني تضحكش على نعلمك. الهضره. تحيا الجزائر، حنا اسكت. شواكركم. لأمك، هبط لتحت. ما تبلوكيوش الخوت، ما تبلوكيوش، حتى واحد ما يبلوكي. جرب الشاء. خليوه. الياس. لا، واحد دقيقة فاطمة، فاطمة، واحد. واحد. Calme-toi. اسكت لامك، تعلم تعلم وشوف. هضرتي على الخريطة، انا غادي نعلم امك كيفاش تقرا الخرائط وغادي نعلمك كيفاش تقراهم، وغتشوف الصحراء الغربية شنو مكتوب عليها لتحت. وهاد الهضرة هادي اللي كنقول لك سير قولها البوبيات اللي كتعرف في الجزائر كاملين. سجل الفيديو هذا وسير نشره. مليكة، أرانا نشوفوا الخريطة اللي كيهضر عليها خونا هذا. قلت لهم شحال المدة هاد الخريطة باش هي مليوحه؟ مليوحه هذه 4 شهور هذه الخريطة الخوت. اللي كيقولوا لكم التحديث الاخير هذه 2 سيمانات ولا يومين ولا 3 ايام، راه مليوحه هذه 4 سيمانات، هذه 4 شهور باش تلاحات هذه الخريطه. عمل دابا الفوق، والله ما كان جزائري مثقف لا بقى معايا في ال guest. جزائري مثقف ما كاينش من والو، اللي ما عندوش ال niveau ما كاينش طلوع هنا، ممنوع ممنوع. شنقريح هاد براسو اتصل بيا قال لي راك كتبهدلوهم، بقاو طلعوا الناس مثقفه، بقاو لامكم لتحت تعلموا وتصنتوا، واللي مثقف فيكم يطلع يوريني وجهه هنا. شوفوا الخريطة وتعلموا، لان كل خريطة عندها واحد الحاجة سميتو المفتاح الخريطه. كنقربوا لهم حنايا في هذه اللي بغاوها هما. اي اللي فيها المفتاح، الله يجازيك بخير. لا، نقربوا لهم بعد هادي، هما كيهضروا على هادي. تصنت ابو بيل تحت، اي تصنت ابو بيل تحت، تصنت. آية المفتاح ديالها تيقول لك no self governing، زعما le territoire ما كيتمتعش بالحكم الذاتي. انا ما عنديش مع l'anglais اخوت بزاف، نتوما عارفيني. Donc تيقول لك بان اللي فيهم نجمه راهم كيتسماو من الملفات اللي ما كتمتعش بالحكم الذاتي اللي طرحوا المغرب. Donc ها هي، شتيها، ها النجمه. وهاد البلايص هادو اللي فيهم النجمة عرفتي شحال كاينين في الكره الارضيه؟ عرفتي شحال كاينين؟ كاينين 16 منطقة بحال هكا. كمل الملك. Donc شنو نبينو لهم؟ نبينو لهم شنو كتقول الامم المتحدة فهادشي، ندخلوا le site officiel. لا لا، شوف، خليه هو يقلب. هذا اصلا حطيه في ال page ديالك، هاد الخريطة هذه خصنا نحطوها في ال page ديالك باش ما يبقاش يجي فرالي دماغي. دابا جبد لنا اسبانيا واحد دقيقه. اشراف عافاك. واخ الملكة، رانا نشوفوا إسبانيا ماذا يقول المغرب حول سبتة ومليلية، ورانا نجبدوا ماذا تقول الجزائر حول كابريرا وإيبيزا. أما فيما يخص المبردع، فيما يخص الصحراء الشرقية، حنا هنا كنديروا ال live ماشي في ساحة الحرب المكلخ أبوبي. زيدي زيدي، أرانا هذيك ترجميها لنا باللغة العربية بعدا، هذيك زوينة. نوري اسبانيا ولا نوري شنو كتقول؟ واخا حتى هذيك مزيانه، هذيك عندك واجدة مزيانه الامم المتحده. عاد دوزي لاسبانيا، نشوفوا الموقف ديال المغرب ديال من سبته ومليليه، ونشوفوا الموقف ديال الجزائر من جزيرتي كابريرا وايبيزا، نشوفوا من فرط في السياده. تفضل. هذه بالنسبة لهيئة الامم المتحدة الشرفة، باش ما باقيش يجي عندنا شي واحد يقول لنا اراضي مستعمرة او محتلة حسب الشروق والنهار الجزائريه. كاين الامم المتحدة اللي كتقول لك بان الاقاليم الغير متمتعه بالحكم الذاتي، ملي كنهبطوا لتحت كنلقاو اول اقليم متنازع عليه في القائمة الاقاليم الغير المتمتعه بالحكم الذاتي هي. الصحراء الغربية منذ عام 1963. وكاينين بزاف ديال المناطق غير متحكم، ما عندهاش الحكم الذاتي. Donc الخريطة اللي حطات هيئة الأمم المتحدة كتبين لكم بالنجمة الأقاليم الغير مكتمل فيها الحكم الذاتي، أو الملفات ديالها مدروجة ضمن الأقاليم اللي واجب أنها يتعطاها الحكم الذاتي. وهذا هو الطرح اللي طرحه المغرب من 2007، وقال بأن لن تكون هناك حلول إلا تحت الحكم الذاتي وتحت السيادة المغربية والسلام. Donc ندوزو دابا الموندو، ياك؟ الموندو رانا نشوفوا الموقف ديال المغرب من السيادة حول سبتة ومليلية. أما فيما يخص الصحراء الشرقية، سمعني المبردع، سمعني اللي داير التصويره ديال اللاعب ديال الكورة مسمي راسك بوبي، سمعني مزيان بوبي. حنا هنا ملي كنديروا هاد اللايفات ما كنديروش ال live لاننا في ساحة الحرب. عطيني واحد دقيقة قبل ما توريها. حنا هنا ماشي في ساحة الحرب، حنا هنا ما كنقولوش بان الصحراء الشرقية نتمتع نحن بالسياده عليها باش ديرها الامم المتحده. حنا هنا كنقولوا لمن تعود تلك الارض تاريخيا. يعني انت الا كنتي راجل واللي ولدك راجل وجدك راجل، واعتذر على كلمة جدك لان انت صعيب باش تعرف جدك، ما وكنتي فحل غطلع لعندي وتقول لي نعم لدي دليل حسب الخريطة للفلان فلاني حسب كذا، تناقش، تكلم مصادر، تكلم بزاف ديال الحاجات. ولكن باش تطلع لعندي لهنا وتقول لي الامم المتحدة في التحديث الاخير ديالها ما جابتش بان، لانها الصحراء لمن لديها السيادة الان؟ السيادة للجزائر. حنا نطالب المملكة المغربية في المستقبل ان شاء الله باش نسترجعوا الاقاليم ديالنا بالسلم، نجيبوها بالسلم، بالحرب نجيبوها بالحرب. ولكن حنا هنا كنناقشوا مواضيع تاريخيه. انا عارف مواضيع تاريخية كلمة صعيبة عليك، حاول تفهم. اما سبتة ومليلية اللي هضرت عليهم، تفضل الملك، شوف سبتة ومليلية. الموندو وهذه بيدرو سانشيز ملي كان جا، ماشي باش ندير لكم بالعربية، قراوها كاملين. يلا échec de traduction، الله يعطيكم العذاب غير سيء. Bon هادي راه نقدر نقراها انا بصبري، ولكن خاص الخوت يقراوها بالعربية. لا ترجميها بالعربية احسن. لا بغاو ديروا لي échec شاب échec de la traduction. OK صافي الواحد. نديرو غير سيء نشوفو. Bon غنعاودها باش نعاود ندخلها من جديد ونشوفو واش غتعطيني. واخا. شوف سيادك المغاربة كيفاش كيهضروا على الارض ديالهم. L'ultima opération ما تنجبد l'article. قال لك هنا يستعرض محمد السادس قوته. مش كتقرا الياس؟ Oui، يستعرض محمد السادس قوته على اسبانيا ويزرع سانشيز بدعوة من الغابون. يعني خلاه مشى للغابون. كمل. قال لك وفي الحكومة الإسبانية قللوا من شأن هذه الحقيقة، مشيرين أن الملك والرئيس تحدثا عبر الهاتف لمدة نصف ساعة، وهي المدة المعتادة لحضور شخصيا. واتهم حزب الشعب رئيس السلطة التنفيذية بالإدلال أمام المغرب، بالإدلال أمام المغرب. فأنا غادي نشوفوا هنايا اللي كتكلم عليها أنت اللي هي سبتة ومليلية. قال لك من خلال محادثاته الهاتفية من الغابون، حيث يقضي مواسم كما هو الحال في باريس في إجازة دون التزامات رسمية، يظهر محمد السادس مكانته القوية في هذه المرحلة الجديدة من العلاقات مع إسبانيا، في ظل عدم وجود ما لا يقل عن 24 اتفاقية على الأقل سيتم التوقيع عليها اليوم في إطار الشبكة الإقليمية. فإن البادرة الملموسة الوحيدة التي قام بها المغرب في الوقت الحالي والتي لا تزال لا تعترف بالسيادة الإسبانية لسبتة ومليلية. تم الاتفاق على بدء اختبار تجريبي. نتوما اللي طالعين كتقولوا لنا في اللايفات، علاش ديما كتبقاو تدلسوا الحقائق، كتبقاو عليهم لا راكم درتوا جمارك واعترفتوا. هنا تيقول لك لا تزال لا تعترف بالسيادة الإسبانية لسبتة ومليلية، وتم الاتفاق على بدء اختبار تجريبي لفتح مكاتب جمارك تجارية. ماشي حنا اللي كنقولوا هادشي، هذه الموندو. مليكة، وريهم la source عافاك. oui، الموندو وريتها لهم في الاول. الموندو هي اللي كتقول هادشي. قال لك على يد اختبار تجريبي لفتح مكاتب جمارك تجارية فيما يخص 24 اتفاقية، يعني الجمارك التجارية في هذه المدن المستقلة. بالنسبة للمغرب مدن خليك هكاك. مستقلة. خليك هكاك. كابريرا ولا إيبيزا ولا فورمونتير ولا احنا نريد فقط التفاوض والشراكه مع زملائنا في اسبانيا. هذا كله كذب وروج لاسباب اخرى وليس لها علاقة مع الموضوع. نعم، كنا نهضروا بالبرتغاليه الناس ما يفهموهاش. لا، الجماعة تاع اسبانيا para español que diga esto. سمعتي؟ اسمع اسمع. ولا فورمونتير ولا احنا نريد فقط التفاوض والشراكه مع زملائنا في اسبانيا. هذا كله كذب وروج لاسباب اخرى وليس لها علاقة مع الموضوع. نعم. طالع لعندي كتقول لي اسبانيا قالت، اسبانيا قالت لانها تحتل مدينتين. عادي، وحده كتحتلك غادي تطلع غادي تقول لك فعلا انا تلك المدينة تعود لي، ما غردهاش، بحال اللي كدير اسرائيل. والعيب والعار هو يطلع بوقادوم، يطلع ويقول والله الا سميتو بوقادوم. العيب والعار عجبتني. راه العيب والعار هو يطلع بوقدوم ويقول لهم انا ما طالبت لا بايبيزا لا بكابريرا، ما بغيتهمش، حنا بغينا غير شراكة اتفاقيه. مليكة عنده بسميات بحال الجنون. وبوبي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شوف، وبوبي طالع لعندي كيقول لي سبته ومليليا. وشوف باش تعرفي راه عطيتي لراسك واحد السمية زوينه. واش انت عارف شنو كدير؟ واش انت صاحبي واحد جزائري كيمثلك كيقول لهم نحن في الجزائر لا نريد لا ايبيزا ولا كابريرا، يقولوها كيقول لك حنا ما بغيناهمش، ماشي ديالنا، يتنازل عنهم. وجاي عندي انا كمغربي كتهضر ليا بان القرار الرسمي المغربي، حكومة شعبا دبلوماسيه، دائما كتقول بانها اراضي مغربية وحنا كنطالبوا بها ويوما ما غنسترجعوها، لكن حتى يتم القضاء على الخونة والبوبيات المحيطين بنا هو الاول، وداك الساعة نسترجعوها، لان ما دام هناك بوبيات ما غنسترجعوهاش. وطالع لعندي وكتقول لي الصحراء الشرقية ما مدخلاش، باش تعرفك بوبي ديال بصح ما عارفش بان الخريطة الرسمية كتجي حول السياده، شكون هي الدولة اللي عندها السيادة في ذلك الوقت. وطالع كتقول لي الصحراء الغربية ما كتعرفش شي حاجه. الخريطة يا المبردع، الخريطة يا المبردع كيكون عندها لتحت واحد الحاجة سميتها المفتاح، كتسمى مفتاح الخريطه. نتحداك انت وصلتي للسادس ابتدائي، لان في السادس ابتدائي كنقراو مفتاح الخريطه. راه عرفتي كملي شحال الملك. كتبان لهم، قداش هي كاتبه لهم من تحت بان راه هذوك اللي حاطه فيهم هادي راه. ونزيدك راه قايله لهم الامم المتحدة ان هذا الشيء اللي حطينا حنا في الخريطة راه ما كيمثلش راي الامم المتحده، وجاية لتحت كاتبه لهم بان هذيك النجمة راه كتعبر على الاقاليم اللي ما متمتعاش بالحكم الذاتي وملفاتها محطوطين ومدروجين ضمن قائمة الحكم الذاتي. وهنا كيجي عندك المبردع comme d'habitude وتيقول لك السلام عليكم وعليكم السلام، انتم محتلون وانتم مستعمرون. انا بغيت نعرف علاش المادة 30 واش الدستور الجزائري مديوره على قبل المغرب؟ لانه لاحظنا حسب هيئة الامم المتحدة هناك 16 دولة لا تتمتع بالحكم، 16 اقليم لا يتمتع بالحكم الذاتي. اين الجزائر من هذا كله؟ هذا السؤال. واش مديوره غير على قبلنا حنا يا زلمه؟ وغادي نمشي للسحر. الياس خونا اللي فرحان محرز، واحد بين قوسين محرز راه ما رضاش مازال يبقى يلعب معاكم تحت رايه الجزائر، والدليل في اخر مرة فاش كنتو كتلعبوا في تصفيات كاس العالم قال لكم بغى فترة نقاهه وبغى يرتاح. مالكم اصاحبي مالكم؟ عرفتي شوف مليكه. عكس ولادنا. مليكة. الياس، ولادنا فيما يعيطوا لهم يجيو يجريو باش يهزوا رايه المغرب. كريم بنزيما عمره ما هز رايه الجزائر، محرز ما تلاش بغى يهزها، مالكم كتلصقوا؟ زيدان، زين الدين زيدان. وغيرهم الكثير. كثيرون. الياس، اسمح لي اخويا واحد الحاجه، حيت واحد المبردع من قبل كيقول لك بيننا ايبيزا في الخريطه مع الخريطه. اسمح لي اخي، غادي نبينها ليه باش يعطينا وريني. التقار. شناهي هادي؟ c'est pas ما مكتوباش Balearic Island. شناهي هادي خالتك؟ هيا باينه هاي. ها نطلعوا هنا الفوق. شناهي هادي؟ ها ايبيزا والقيطع. هادو ماشي هادو، منين جايين هادو؟ جايين من عند الجيران. شتيهم؟ وسير قلب عافاك، راه كاينين كاملهم كلهم. ها هما الخرائط، عطا الله غير هما. يا وسير قلب عليهم، الله يرحم لك الوالدين. بغيت نبين لك كواريرة حتى هي نبينها لك، زعما ما عنديش مشكل، كلشي كاين، كان على الخير والاحسان. ها هما، ها الخرائط كلهم مكتوبة فيهم. راه اسير على جوجل، عرفتي راه اغبى طريقه على الوجود هي كتدخل لجوجل وكتب Cabrera Island بحال هكا وكتب حداها ال map التفاوض وغيعطيوها لك. والشراكه مع زملائنا في اسبانيا. مليكه. Oui. كيف ما قلنا قبيلة راه نقولوها لكم، والله قبيلة قررنا ان اي واحد مبردع ما غنعطيوهش اكثر من الوزن ديالو، لانه رجعت واحد الخطة عندهم. شنو كيديروا؟ كيجيبوا داك المغيبون وكيطلعوهم ال guest وكياخذوا ال guest ساعه، ساعة ونص، جوج سوايع ديال المكانه. اول حاجة باش كيديروا شوشره، ثاني حاجة باش كيدوزوا داك ال live كله مغالطات، وانت كتبقى معاه غاف هو يقاطعك وانت تقاطعو، خصك تهضر ما يخليكش تهضر، تطرح عليه فكرة ما يجاوبكش، ويضيع لك المحتوى ويضيع لك ال live ويهبط في حالاته. على داك الشيء قررنا انسان ماشي مثقف ما عندكش بلاصتك هنا. une fois تبقى تهرطق السير عند امك للدار، ما تبقاش معايا. جيبوا لنا الجزائريين اللي كيقولوا بانهم قادرين انهم يناقشوا، اما المهرطقون بحال هادو طلع شرشم صيفط لدارو باش يتعلموا مرة اخرى ان ملي تجي تناظر مغربي اجي ناظروا بحقائق، ما تجيش تناظروا بكلمات ليست كالكلمات. الانشاء السلام معنا ما عليكم. نديرو. اهلا سيدي يوسف غزال، مرحبا بك. تحية خويا إلياس، تحية لاختي فاطمة وتحية لاختي السلام تسفيات عليكم والأخت أخويا. الملكة، صحة سحوركم. وعليكم السلام ورحمة الله. قلت يا أخي إلياس، قلت الله يكبر بك ليا، قلتي مثقف وأنت تبحث عن إبرة في المحيط. اعتذر. مثقف. اعتذر اعتذر اعتذر. مثقف تنقلبوا عليه من 62 ما لقيناهش حتى لدابا. الله يزيدنا شي صبر آخر من غير هذا الصبر هذا. البوبي تتكلم على يعني التصريح ديال وزيرة الدفاع الإسبانية. خاصك تعرف يا بوبي علاش وزيرة الدفاع الإسبانية تكلمات أو خرجت بهذا التصريح، لأن رئيس مجلس المستشارين، وهذا رد عليك لأنكم تقولوا لنا علاش ما تطالبوش ب6 مليار. تتعاود الصوت أخويا إلياس؟ لا؟ لا، يمكن المشكل واقيلا من عندي اخويا. كمل كمل، راه نعم، ماشي عندي مشكل. واقيلا. واخا، بارك الله فيك. كما قلنا، ميارا اللي هو رئيس مجلس المستشارين واللي هو عضو اللجنة التنفيذية في حزب الاستقلال هو اللي تكلم وقال سيأتي يوم وسنسترجع فيه سبتة ومليلية، وقال واحد الكلمة أخرى اللي هي مهمة، قال بأن المدينتين المحتلتين لن تكونا محل مقايضة، يعني الابتزاز ديال الصحراء أو الاعتراف بالصحراء سالينا منه، يعني ما يمكنش تقايدونا بهذه المسألة. هذا نقطة. النقطة الثانية، تكلمتي على بوغادوم او بوقادوم او بوقادوس، ما عرفتش شنو هي السمية ديالو. بوقادوم. خصنا السؤال اللي نطرحوه اخويا الياس هو علاش هاد الناس تنازلوا على دوك الجزيرتين؟ تنازلوا عليهم، قالوا لهم خذوهم مقابل انكم يبقى الاعتراف ديالكم بالصحراء الغربية ديال البوليزاريو. صدقوا دابا ما داو لا جزيرتين، ما داو لا بترول لا والو، داو لهم كلشي، داو لهم الغاز وداو لهم الارض وداو لهم كلشي. هذا هو السبب الوحيد اخي الياس. ملي اعترفت اسبانيا خرجوا نهار واحد او نص نهار تكلموا على هذه القضية ديال كابريرا وايبيزا، هما يحبسوا، ما بقاوش يزادوا كاع الهضرة عليها. اذا اسبانيا دات الجزر ودات الغاز باطل كما تيقولوا هما. نرجعوا للخريطه ورا الاخت فاتي وفات. كما تنقولوا هو ان كما كنقولوا المفتاح تيقول بان الحدود والاسماء الموضحة والتسميات المستخدمة في هذه الخريطه. وقيلا حيدو. ما داير لا kit لا والو اختي. ياك؟ ما عرفتش. لا، راه وقيلا عند الياس. الياس، ال kit ديالك وقيلا اللي ما خدامش، لا؟ Oui يمكن لك. ولا لا ماشي كتشارجي؟ الفلوس ما خدامين. كتشارجي؟ لا ماشي تم ال charge. دابا داير ال kit كيخرج الصوت من لهنا ومن التليفون بجوج، كيخرج جوج مرات، ولكن دابا انا كنهضر عادي، كنهضر ما كيتعاودش عندكم الصوت. لا. أو لا؟ ما دابا كيتعاودش. مزيان. لا، مزيان. دابا مزيان. كنظن تا منصور عنده مشكل اذا. بلاتي نوريكم واحد القضيه، اسمح لي يا يوسف. شوفوا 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 اللي طلع كيهضر على المغرب وعلى الجزائر. شوف. La France au Maroc depuis beaucoup de siècles, et surtout dans celui-ci. Vous savez en particulier à quel point nous est chère et respectée la mémoire de votre illustre père, le roi Mohamed V, et combien vous-même êtes chez nous honoré et populaire. Ici, vous êtes, sire, par excellence, le bienvenu. Vive le Maroc. بلاتي بلاتي، سمعتو vive le Maroc؟ سمعتو شنو قال على المغرب؟ بلاتي، سمع ابوبي شنو قال عليك، سمع سمع شنو قال عليك. Tant qu'ils sont des individus. Car depuis que le monde est le monde, il n'y a jamais eu d'unité, ni à plus forte raison de souveraineté algérienne. Carthaginois, Romains, Vandales, Byzantins, Arabes de Syrie, Arabes de Cordoue, Turcs, Français, ont tour à tour pénétré le pays, sans qu'à aucun moment et d'aucune façon il y ait eu un État algérien. طويل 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 بزاف. سمعتي شنو شوف، واخا تبغي تقول لي انذار انذار الخوت، هبطوا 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 هبطوا، ما تضروش اصاحبي، ما تضروش، بشويه بشويه. شوف، واخا تبغي تجي عندي تقول لي لا حق هذا كان مستعمر، اش بغيتي يقول فينا المستعمر؟ المستعمر قال فينا حنا بان حنا مغاربه ويكون لنا كل الاحترام، وقال على المغرب vive le Maroc. في الاخر الرعد على العدس ملي داز لعندك شنو قال لك؟ شنو قال لك؟ قال لك عمرك ما كنتي عندك عرق او اصل او نسب، انت لقيط. قالها لك هكا، قال لك بحال داك الفيلم ديال عبد الحليم، انت لقيط. فاهم يعني ايه لقيط؟ عموما بوبي، الا وصلت لك الرساله ديالي بامكانك تنصرف، بارك عليك، راك اديتي ووفيتي وكفيتي، يكفيك هذا اليوم. سمعتي التاريخ شنو كيقول؟ هذا هو التاريخ. فاتنا، الله يكبر بك. فاتنة، شكرا حبيبتي. OK، 10:74، منين نسد نجاوبك خويا مليكة. Oui. والملكة. Oui. شنو قال لهم؟ شنو قال لهم؟ لم تكونوا لم تكونوا أمة. ما عمر كان عندكم جدر، هكا قال لهم. ما ياك؟ كان عندهم جدر اخويا ولا عرق. Les individus. Autant que des Depuis individus. que le monde est monde. Il n'y a jamais Mais eu. d'unité. السلام الياس. والسلام. على سلامة تايجر، على سلامة تايجر. عمك سلام، ça va؟ اش راكم؟ بخير، احسن منك. والله bien bien sûr. يلا ورينا دماغك عامر ولا غتهبط فحالك بحال خوتك؟ يلا قول اش بغيتي. لا شوف شوف، انا اولا كنت قبيله، انا والله متكسل في فراشي. عندي دخلت في مشكل ال live عندي. تاعكم. مليكة، بلاتي بلاتي، مليكة مسالية، اعطيني دقيقة، مليكة مسالية. انا معاك، انا معاك. شوف، ربعة قل ثلث، ما عنديش الوقت. انت سيري ال live حتى نصايب السحور، لان ما بقاليش بزاف الوقت. سيري ال live انت هنا، انا غير كنسمع. الا بغيتي تهبط شي واحد، طلع شي واحد، شي حاجه ديريها. اشراف هو عندك، غنبقى بلا سحور. تايجر، لا ما عنديش اشراف، حيدو عاود عطيه خويا ليه. بالصحة. بصحتك. لا عندك فاطمه. الياس ما عنديش، عاود عطيه ليه. لا عندك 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 دابا. ما عندك. عنديش، ما عنديش دابا، ما عنديش. حيدته ورجعته، حيدته ورجعته. تايجر. الاسم شنو هو؟ فكرني، ما عقلتش اخويا. علي من باتنا. علي. آه. واخا. اي بصح قبيلة تبردعتي وما استعرفتيش. قلتي تبردع اخويا. والله لا تبردعتي قدام واحد ال jeune غير صغيور، قلتي قال لك باللي l'autoroute في l'Afrique وين هي الكبيره؟ كذبتي. جنوب. وقلتي قلتي جنوب افريقيا، والله كذبتي. من بعدها المغرب. والله كذبتي، l'Algérie ب 173 الف، 172 الف. اسمعني اخويا، اسمعني، ما تبقاش تقول كذبتي، كلمة كذب هذه خايبة شوي. انا ملي كنحب سامحيني، انا والله عن بالي. اسمعني. انا دابا واش والله انا واش دابا سولتيني باش نجاوب؟ فاني نجاوب. اسمع، انا ما نبقاش معاك في هذيك، والله ما كاين اللي يبردعني، وانا اتحداك شي واحد من وسط الجزائر يجي يبردعني. انا تبون نبردعو، هذاك الشيء كامل حيادنا منه، هذاك dépassيناه، نقزنا صفر عالي. انا الا بغيتي تجيب ليا ملي كنتكلم معاك، انا ما كنتكلمش معاك من الويكيبيديا، non، هذا خطا، وما كنتكلمش معاك من قنوات مغربيه. واش وانت يعني انت واش ديري بالهاتف اسمعني. الثاني؟ اسمعني، فين خاصك تمشي تقلب؟ انت خاصك تمشي تقلب في طرق السيار بالنسبة لافريقيا الشمالية او بالنسبة لافريقيا باش تجمع معنا جنوب افريقيا، والامر الواقع كيقول بان دولة جنوب افريقيا كتفوتنا بمراحل بالنسبة للدول المغاربيه، بمراحل في طريق السيار. كيتبعها المغرب في المرتبة الثانية خلف جنوب افريقيا مباشرة في طريق السيار ديالو. زائد اللي انت ما عارفوش هو الطريق ديال تيزنيت الداخله، هذه انت ما عارف، ما عندكش عليها درايه. والله لان ما بالنسبة ليك المغرب 2014 هو المغرب ديال 2023، وهذا خطا. يعني ملي كنبقاو نجددوا المعلومات ديالنا كنكونوا عارفين. ومن بينهم نزيد ندخلها لك، هو اطول برج في افريقيا كاملة دابا هو برج محمد السادس، ويحتل المرتبة الاولى في افريقيا الشماليه. ربي يبارك، ربي يبارك. انا شوف ربي يبارك. شنو نقول لك، شتي ملي كنطلع انا كنعطيكم قيمه، كنعطي قيمة للمغاربة وكنمشي كنبحث على les informations من الاصل. فهمتي؟ اما نتوما كتمشيو ليا للويكيبيديا ولا الشروق، بحال اللي طلع عندي خوك قبيلة كان كنتكلم لي من المصادر وسط الاتحاد الافريقي، من الاتحاد الافريقي، هو جايب ليا مصدر شروق والنهار. خويا دوز. شوفي. دوز. شوفي. ديالي دوز. شوفي، لحد الان كيف غلطه في معلوماتك. انا فيما خويا يخص ما طريق غلطاش. الشرق كنهضر مع شوف فيما يخص كنهضر مع اسمحي لي. الطيار اللي تكلم طريق معاهم السيار. قول راكم غالطين. هو الجزائر. الاحصائيات ديالكم راها الجزائر فيها اكبر من جنوب افريقيا وتحطكم نتوما في المرتبة الاولى، لان شوف اخويا، العقل هو هذا، ربي خلق لنا جوج عينين، جوج ودنين، فم واحد، donc شوف، سمع، دور في عقلك مزيان عاد نطق صاحبي من فمك. فمك اخر الحواس ممكن تستعملها يا خليني نحكي اخر معاك. عضو يمكن لك تستعمله. خليني نحكي معاك. اسمعني. شوف، حنا l'autoroute تاعنا، ياك؟ اسمعني، اسمعني. والله اسمعني. نحكي لك بصراحه. اسمعني، اسمعني. حنا اسمعني. l'autoroute تاعنا اسمعني. تروح علي. تدخل علي. في علي. شلي. علي، ما غاديش ندخل معاك انا في طرق السيار. انا نقول لك علاش، لان شوف، بغيتي طرق السيار، جيب لي دليل يضرب في هذا الدليل انا اللي قلت لك. جيب لي دليل واقعي، ماشي واش ويكيبيديا. راني ذكرت لك ماشي حتى اسمعني. راني ماشي ذكرت لك حتى النسبه. ويكيبيديا، ماشي ويكيبيديا، حيت ويكيبيديا دابا انا ويكيبيديا، راني ذكرت لك انا المسافه، واش ويكيبيديا بك دابا غادي انت؟ ندخل ليها وغنغير اللي بغيت فيها وغنجي عندك علي ونقول لك دخل ممكن. تشوف راه انا جوجل هذا كيفاش تغير انت حاجة في جوجل؟ علي، علي. خرج، راك خاسر، خرج، وما تنساش راك كتحاور معايا. نعطيك، اسمع لي يا علي، اسمع لي، سير شي حاجه. راك كتحاور معايا علي. ما تنساش هادشي يا وشنو؟ خرج لي من هادشي ديال طرق السيار وهادشي هذا، خرج لي منه، جيب لا لا، انا كنت حاسبك باللي انسانه واصله ولحقتي ما يكفيك من العلم، رحتي انت كذبتي في حاجة صغيره، ما نقدرش نثيق فيك انا de toute façon. اسمعني علي، اسمعني علي، اش تثق فيا وما تثقش؟ حتى اخر انسان انا كنتسناه يثق فيا، شي اخر انسان في وجه الكره الارضية كنتسناه يثق فيا هو انسان جزائري. انا انسان والله العظيم تكذبي، والله تكذبي، والله تكذبي، وتهبطوا واحد اللي يضربكم في الصميم، محمد دومير. محمد دومير، هادشي هذا اللي كتهضر عليه انت، هادشي هذا هو اللي غادي يخليني نعيط لالياس ونقول له حتى يهبطك معاه، لانني انا هنا ماشي باش نحرق دمي، انا ماشي باش نحرق دمي. انا هنا قلت لك انا معلوماتي. اسمع منين جايباها؟ جايباها من طرق السيار ديال افريقيا. جيب لي انت ضد هذه المعلومة هذه، يلا. نقول لك كيفاش، de toute façon الا حبيتي يعني تتالقي فيما يخص السوشيال ميديا هذه، روحي ديري كيما عمك محمد دومي، راك فاهم؟ ثاني دقيقة مالك، هذا يبدا يخرط عليك باش نخليك مرتاحة، نخليك مرتاحة. اسمع تايجر، هي جابت لك دليل، غتعطيها دليل ولا غتقول لها بدلي الموضوع؟ الا بقيتي عليها دومير. دومير. حومير. انا سير تفرج، باقي ما كومير. تحطش la vidéo شوية. غادي نحطك. محمد لا، شوف، دومير. سمعت. محمد دومير، وكنتحداك انت علي، سير جيب لي هذاك دومير ديالك، جيبو يحل live بوحدو ونحلو live نا. والله ما تقدري، والله ما تقدري. انت كنقسم لك بالله العلي العظيم قدامك. قصفكم كامل كامل، الدكاترة تاعكم قصفهم. هذاك، واسمع يا المبردع، راه قصفك غير انت بوحدك. والله لا قصفكم كامل. البارح شنو قلت لك يا علي؟ البارح قلت والله لك يقصفكم كامل. لا برافو، بورتو بيضاري يا بيطاري. راه غادي نهبطك بحال هكا، لان ما كتقول حتى زفته، اي كتخربق. اسمع هاد الضحكة ديال عالم سبيستون، هاد الضحكة ديال عالم سبيستون، قلت لك البارح ديرها معاك، يمكن لك تمشي ديرها في اي بلاصه، ولا بغيت تتكلم معايا خصك تكون راجل. انا تتفاصل، لا لا. انا ما كنتكلمش مع الدراري الصغار، انا الوليدات الصغار هادوك اعاده التربية bien sûr، تشدهم تربطهم، اما الرجال صحاب الشلاغم هما اللي كنتكلموا معاهم حنا. واش باغي تكون دري صغير ولا باغي، واش باغي تكون دري صغير ولا دري عنده الشلاغم؟ دليلك. معليش، وحنا كي نضحكوا يغيظكم الحالة. لا بالعكس، انا ضحكت بصح حتى الاشياء انا كيغيظني الحال عليك انت، لانك كتبان دري صغيور قدامي انا. بصح c'est catastrophe، بصح اي بصح c'est catastrophe باش محمد دومير يقصف الدكاترة تاعكم. الدليل دليل دليل تاع واش الدليل تاع واش؟ الدليل ديال انه انا كذبت. قلت لك باللي طريق السيارة الشرق غرب انت كذبتي فيه. انا ما قلت، انا ما نطقتش على فمي شرق غرب باش نقول لك، انا ما جبتش اصلا الجزائر. هو قال لك من اكبر، قلت له اكبر هي جنوب افريقيا، جيب لي الدليل انه ما كايناش جنوب افريقيا الاولى، يلا عطيني. معليش، تقدري تعطي لي الماده؟ دليلك على انني كذبت في طرق السيار وان جنوب افريقيا تحتل المرتبة الاولى في افريقيا. ايوا دي راه في كل مكان، واش بك انت؟ لا انا ما بغيتش نوريه، والله ما بغيت نوريها. فاطمه، فاطمه، عافاك عافاك عافاك. لا باش نقول لي هذيك ديال voilà، bien sûr حبيباتي انت. عافاك، دليلك ان جنوب افريقيا ماشي هي الاولى وانا كذبت. قلت لك باللي طلعت قبيله، سبحان وفين مشيتي؟ تاجي عندي ها عالم سبيس تون في ال live en pause. ديرها بحالك بحال دومير ديالك اصاحبي. وين نروح نعطي لك المعلومات؟ وين؟ واش من site؟ تفضل. منين نجيب لك؟ واش من site اللي تعجبك؟ محمد دومي راهو حاجة كبيره، ما تهضريش فيا انسه برده، دكاترة كبار. خويا راه ما كاينش اللي كيعتبروك. اجي اجي نوريك، اجي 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 نوريك شكون هو جد محمد، شكون هو جدو، شكون؟ والله غير في الدكوم. عطيني غير جد، عطيني غير جد، عطيني غير الجد ديال محمد دومير، عارف شكون هو؟ كيفاش؟ والله ما يعرفوا جدو شكون هو. شكون هو؟ قفرتيها دابا ملي جبتيه قفرتيها، حنا داك السيد باغي نبعدو عليه. محمد دومير الجزائري، واش بك؟ انت غتشوف جدو شكون هو. بيطاري بيطاري بيطاري، يتحدى مملكة complète ويقصفها. علاش ما جابش سفير فقط اللي قال ليه صنايبي؟ والله لا. يقصفكم كامل، يقصفكم كامل وراه ما اجي دابا شوف شوف، اسمعني اسمعني الا سمحتي لي. واحد. اسمح لي اسمح لي يا علي، علي اسمح لي، اعطيني جد محمد دومير وانا غنوريك دابا بالدليل. اعطيني جد محمد دومير. مروكي بالك تاعكم. لا اعطيني جد، ما يشرفناش، والله ما يشرفنا، اعطينا جد. بزاف عليه المغرب. جد محمد دومير. انا تشوف هاي scoop، هاي scoop، هاي scoop، هاي scoop من ال live ديال الياس والملكه. اعطيني شكون هو جد دومير، انا غنجبد لك دابا الحل. ما كيجيش عندنا حنايا، حنا عندنا صنايبي. اعطيني جد. قلت لك شوف، هو في الحق بالكواغطو كامل هو جزائري، فهمت؟ جزائري الجنسيه، اي جزائري الجنسيه، في حاله ما اذا كاينه حاجة واحدة اخرى بالك وليدكم انتم تاع المغرب. محمد دومير شكون هو وفين كان وامتى تزاد؟ قلت لك بالك ممكن مغربي. لا ماشي مغربي، ما يشرفناش انا ديك الكماره تكون عندنا. يقول parce que قول لي شكون هو، شكون هو جدو؟ سربي سربي سربي، شكون جدو؟ انا ما يهمنيش جدو شكون، لانه عنده nationalité. محمد بن احمد دومير، سيروا سولوا عليه، mort pour la France le 10 4 1917 خويا. اه. يا فاطمه، استنى بلاتي نكمل لك، نكمل لك. استنى، شوف شوف، né le 1860، اسمع، 77 à Barika، وسير سولو هو. Ex département de Constantine، ياك هو تيقول لكم انا من Constantine، Algérie، 40 ans. اسمع ال carrière، اسمع، soldat de deuxième classe، troisième régime de marche de tirailleurs algériens، troisième. برداكم كامل باين، تكتبوا فيه باين باين. لا والله ما اذا ما رجعتوش اسرائيلي كامل مليح. اسمع اسمع علي، اسمع علي، اسمع اسمع. بعدك على الاقل اسرائيل ما قتلاتش ليا جدي وما كرفصت لياش على جداتي وما كنتعلمش منهم، الحمد لله. واحد الكلمة قبيله، قلتي واحد الكلمة قبيله، اسمع علي، اسمعني انا، اسمعني انا. قلتي واحد الكلمة قبيله، قلتي انا مولف عليك زعما ما كتكذبيش، وكنحترم حتى واحد الاخ سميتو، كنحترمو هو كشخص، كنحترمو بغض النظر على الجنسية ديالو، سميتو formateur، هو formateur، كيقول بانه استافد من بزاف ديال الحوايج كيدوزو في ال live عندي انا والياس، ياك؟ ال live ديالنا كيدوزو بزاف ديال les informations، كياخذهم كيمشي يقلب عليهم كيلقاهم، c'est vrai. ولكن هو كيدافع على بلادو، وانا بالعكس كيزيدني شرف ان انسان جزائري كيدخل كيدافع على بلادو. انا ما عنديش مشكل دافع على ولكن اقسم بالله العلي العظيم وربي شاهد عما اقول، ما كايناش شي حاجة خرجتها من فمي بنيه انني مشيت دلستها او لا جبتها وكتبتها انا او لا خططت لها شي واحد وهزيتها حطيتها. هذا الكلام اللي كنقول لك تايجر هو صحيح 1,000,000,000%، وما كنزيدش نزيد عليك ولو نقطة وحده. هادشي باش تعيق انت وتفهم انت، اما انا فاهمه كلشي. اسمع علي، مازال ما كملتش هضرتي. اسمع، انا غادي نعطيك حاجة وحده بغيتك تقلب فيها، لو كان ما تجيش عندي. انا بغيتك تقلب فيها انت بوحدك كعالي، ما ترجعش عندي انا وتقول لي مشيت قلبت. الا لقيتيها خطا طلع عندي وقول لي خطا. انا بغيت تجي عندي وتقول لي هذيك اللي قلتي والله سير عطاك الحق في الكلام، كيف ما دابا طلعتي قلتي طريق السيارة وقلت لك عطيني ما يدل وقلتي ما عطيتيني والو، donc كلامي انا على حق. ملي تهبط عطيت لك la somme، واش بيك انت؟ لا ماشي la somme، راه ماشي la somme، واخا تكون la somme، واخا تكون واش نعطي لك؟ انا كنقول لك اشنو كتخرج في التقارير. جيب ليا، سير الا لقيتيني انا كنكذب عليك في هذه المسالة حتى هي، عاود رجع عندنا ومرحبا بك في قمة الادب والاخلاق، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن دومير انا غنعطيك حاجة وحده، وان شاء الله باذن الله غادي نلوحوا فيديوهات. كنتمنى انك كيف ما مشيتي تفرجتي فيه، انا ما كنهاجموش كشخص، وعنده الحق وعنده كل الصلاحية انه يدير اللي بغى. الا كان نتوما بالنسبة لكم هذاك الشيء اللي تيقول بصح لانكم ما كتبحثوش مزيان، فانا ما عنديش مشكل. اما انا خويا ماشي ما سميتيش جزائرية او جزائري، انا كنمشي نبحث على المعلومة. انا غنعطيك واحد الحاجة فقط كيقولها وغنجبدوها وغنسمعوها، وانا غادي نضرب فيها واش كيفاش تقلب فيها، واش انا اللي عندي الحق ولا هو اللي عنده الحق. واخا علي توعدني انك تقلب؟ اكيد. عطيتيني عهد راجل؟ Bien sûr. واخا ندخلوا نشوفوا la vidéo الاول. الا سمح لي الياس، ماشي مشكل، الياس ما كاينش معانا، donc نوريك. انا غنجبدها ديالو هو نيت اللي تيهضر فيها هو، وغادي نشوفوا شنو قال فيها. كيتسمع لك الصوت عالي؟ نسمع. نعم. السلام عليكم، أنا محمد دومير، وهذا تحقيق موثق للحدود الجزائرية المغربية عبر التاريخ منذ القرن الأول ليومنا هذا. نديروا مقدمة صغيرة نقولوا فيها بأن الخلاف بين الجزائر والمغرب إنما هو من طرح علال الفاسي زعيم حزب الاستقلال المغربي، لناض يخطب في الأمة بخمسينيات القرن الماضي بأن المغرب لازم يمتد إلى نهر السنغال جنوبا وتلمسان وبشار وأدرار شرقا. وكل اللي داروا هذا الطرح هو أن كل الدول العربية حدودها اليوم معترف بها، إلا المغرب خلاها حاصلة في المفاوضات عن الحدود وخاضعة للتطبيع والتنازل. بينما احنا في الجانب الجزائري ما سمعناش حتى اطروحة جزائرية رسمية ولا شعبية تنادي بالاراضي الجزائرية تاريخيا اللي يمتد عليها المغرب حاليا. واليكم الموضوع. نحن الان في القرن الاول ميلادي. الجزائر اسمها موريتانيا القيصريه والمغرب اسمها موريتانيا الطنجيه. بلاتي هنا غنحبسوا واحد النقطة. هنا قال لك بانه طرح كان طرح على الفاس، ياك، وان الحدود التاريخية للمغرب هي ما وراء واد ملويه اي واد تاف. جا قال لك انا غنبدا لك ما نبداو الحدود من الاول، ولكن جا قال لك القرن الاول ميلادي. سؤالي ليك انت، واش تاريخي انا وياك كيبدا في الاول ميلادي اما قبل الاول ميلادي؟ كيفاش تاريخي انا وياك واش كيبدا ميلادي؟ من الاول ميلادي، من القرن الاول ميلادي، او من ما قبل الاسلام كان عندنا تاريخ؟ هذه بالنسبة للحدود، هذه على حسب قول دومير انه هو الان يريد ان يفسر تفسيرا عميقا في الحدود المغربية الجزائرية كيف كيقول هو على حد قوله. Donc الا جينا حنايا للقرن، الا جينا للقرن الواحد ميلادي اللي كيتكلم عليه هو، انت قبل الميلاد شنو كنتي كتسمى؟ كيفاش هذيك فترة زمنية انت واش؟ هذيك الفترة الزمنية اللي خاص دومير يجبدها، شنو كنتي كتسمى انت فيها؟ واش كنتي كتسمى موريتانيا ولا كنتي كتسمى نوميديا؟ انت شوف، انا غادي نتجسد من جنسيتي. الجزائر تبدا من نوميديا. نوميديا، ومن هي موريتانيا؟ شوفي انا هذا لا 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 لا، انا نعرف على بلدي، ما علي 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 باش نمشي انا وياك في اطار. شوف خوتي اللي تحت في التعليقات تقولوا لي والله ما غيفهمك وانتي لا كتضيعي الوقت وانتي هادي، ولكن انا ما غنسمعش ليهم كاملين، وانا غنبقى معاك انت باش نتكلم انا وياك باسلوب اكاديمي. انت ما قبل الميلاد كنتي سميتك نوميديا، انا ما قبل الميلاد شنو كنت سميتي؟ انت بلدك، انا وين على بالي المروك كيفاش كان يسمى هذا قبل الميلاد. انا كانت هو شوف موريتانيا. ابلاتي علي، انت كانت سميتك نوميدي، الا ما كنتيش عارف قول لي ما عارفش، لان التاريخ بزاف ديال المغاربة كذلك. ومثال حنا ما كنتحسسوش من هذا الشيء، راه ماشي كنضعفوا الانسان لانه ما عندوش دراية بالتاريخ، لان ماشي واجب عليك انه يكون عندك 100% دراية بالتاريخ. فاطمة كتعترف بها، كتقول لك انا ما كانش عندي مع التاريخ وبديت كنتعلم ليه بشوية بشوية، وانا غادا وكنتقف راسي فيه وكنقلب على المصادر وكنمشي. انا كذلك يلاه 4 سنين باش بديت كنبحث زعما معمق في التاريخ، شحال هادي ما كنتش كنعرف. لو كان طلعت انا جالست بحالك كيسولني نقول له ما عرفتش، حيت بصح ما عارفاش. وكاينين شي حوايج الى يومنا هذا انا لا ادري فيهم ولا افقه فيهم شيئا، ويقدر يكون الانسان يطلع عندي. لا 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 لا, لا نقدر نطلع عندك في ال guest هنايا بالتليفون، فهمتي؟ لا ماشي نلعب لك هذاك الدور، نلعب لك هذاك الدور تاع البطولي وكذا، تطرحي لي سؤال وانا نروح. هذا هو الخيب فيكم، هو انكم انتم اننا حنا ملي كنتحاوروا هي انني انا نبين دور البطولة وانت لا. انا ماذا بيا، لا بغيت تعرف انا كنصارحك دابا بالواقع، انا ماذا بيا انني نحاور انسان جزائري ونحاول ما امكن غير نوصل فكرة وهو يوصل فكرة ونمشيو نبحثوا عليها من بعد. الا ما عارفش نقول انا ما عارفش. هادشي علاش انا قلت الصباح الا كانت معايا فاطمة وقلت انا كتعجبني واحد الانسانة، واخا وصلت انا وياها لواحد المستوى دنيء في الحوار، ولكن مع ذلك كتبقى عزيزه عليا، لان فيها واحد القاعدة زوينة، هي ما كطيحش من بلادها بحالك ولا كطيح من نفسها، بالعكس هي كترفع من بلادها وكترفع من نفسها. كتقول لك انا لست على دراية بهذا الموضوع، نبحث فيه ونرجع عندك. وفعلا هي مرأة جزائرية وكتطلع راجل على 60,000 راجل جزائري طلع عندي هنا. نقول لك علاش؟ لأنها كتهبط وكتمشي تبحث وكتطلع، وملي كتلقى أن كلامي بصح كتقول لي فهذه عندك الحق، ولكن هذه راه ما عندكش فيها الحق، واشنو كاين واشنو كاين واشنو كاين. وكنسمعوا لبعضياتنا وكتهبط في حالاتها وكنبقاو في قمة الاحترام، ما كاينش مشكل معايا أنا بالضبط. انت علي كنتمنى أنك تكون غير بحالها. ما قبل الإسلام كانت سميتك أنت نوميديا، انا نقول لك سميتك نوميديا بحق هذيك نوميديا فيها بزاف ديال التحققات. انا نقول لك انت مثلا كنتي نوميديا وانا كنت موريتانيا، والعالم كامل عارف شعب المور ينتمي الى المغرب الى يومنا هذا 2023. الا مشيتي للميريكان غتلقى واحد الشعب كيتسمى الشعب الموري، كيهز الرايات ديال المغرب وتيقول لهم وسط ميريكان نحن مغاربة. غتمشي وغتقلب غير sur internet غادي تلقى. انت كنتي سميتك نوميديا وانا كنت سميتي موريتانيا. دومير كيجي عندك كيقول لك انت كنتي موريتانيا القيصريه وانا كنت موريتانيا الطنجيه، هذا حسب كلام دومير. هاي شعبيا تنادي بالاراضي الجزائرية تاريخيا اللي يمتد عليها المغرب حاليا. واليكم الموضوع. نحن الان في القرن الاول ميلادي، الجزائر اسمها موريتانيا القيصريه والمغرب اسمها موريتانيا الطنجيه. اذا اين هي نوميديا في القرن الاول ميلادي؟ بقات موريتانيا كاينه ونوميديا ما كايناش، لان الا كنتي تخديتي اسم موريتانيا فبغيت نقول لك بان حكام موريتانيا هو بوخوس وبوخوس الثاني، بوخوس الاول وبوخوس الثاني. غادي نمشيو لمؤرخه جزائرية من عندك انت. شنو كتقول مؤرخه جزائرية؟ تقول انا غنمشي نجبدها لك، عطيني شوية ديال الوقت عندي في الفيديو ديالي هنا، راه عندها علاقة بالبحث، كنبحثو كن enregistrer يو كنبقاو. نتوما علاش annulé تو الجزائر كامل باللي ما عندهاش تاريخ؟ قلتو باللي الجزائر. انا كنتكلم دابا، قلتي لي دومير، انا غادي نجبد بلاتي مقطع من المقاطع ديال دومير، انا غادي نكذبو قدامك دابا صوتا وصوره وانا live. ودابا حاليا كنوجدوا ليه بزاف ديال الفيديوهات، وبعد الفيديو الاول ديالو كمل والفيديو الثاني هو غادي كيكمل، نحطوه في la chaîne. كنتمنى من الجزائريين كيف ما مشاو تفرجوا فيه يجيو تفرجوا. انا كنضرب بنفس المصادر اللي جاب لكم، نفس المصادر باش نحيدو حنا هنا. وقلت لك كنتحداك جيبوا او لا يحل ال live ديالو ويكون معاه وانا نحل ال live ديالي ونطلعوا بجوجنا ونتكلموا انا وهي، انا والياس وانت وهو بجوج، انت والسي دومير وانا والياس. مزيانه. ها هي المؤرخه الجزائرية اش كتقول. الضريح الملكي. اسمع مزيان، سد المايك باش تحاول تسمع. لمملكة موريتانيا، نحن هنا بمنطقة موريتانيا التي تبتدئ من وادي مولويا بالمغرب إلى وادي الكبير بمدينة سطيف، وحاكمه كانوا عدة حكام، وآخر حاكمه هو بوغوس الثاني. يبدو أن هذا المبنى شيد في فترته ويعود إلى النصف الأول من القرن الأول قبل الميلاد، ولكن هذا الضريح يعود قبل فترة كليوباترا سيليني وزوجها يوبترا، قبر الرومية، ولكن هو ضريح ملكي موريتاني. سمعتيها؟ ضريح ملكي موريتاني. وهذا اش كيعني؟ انا حسب اليونسكو، هاد الهضرة اللي كنقول لك حسب اليونسكو، تقول ان الحدود المغربية كانت ما قبل الاسلام هي الواد الكبير بمنطقة سطيف. D'accord. هنا دومير اش كيحاول يدير؟ كيدخل بالتدليس، وانا لا يشرفني ان اناظر انسان بهذا المستوى المنحط في التاريخ وفي الخط الزمني التاريخي. بالنسبة بصح على ما اظن، سامحيني، هضرتي يا اخي، انت هضرتي، علاش دومير، علاش غنحاول نضرب فيه؟ هضرتي ما يكفيك، بصح هضرتي ما يكفيك. لا شوفي محمد دومير، خليني غير نكمل لك، الله يعطيك الخير، مازال نكمل. هاد الكلمة اللي كنتكلم انا فيما يخص هاد الطبيب البيطري اللي كتكلم عليه انت، فيما يخص انا علاش مشيت كنضرب فيه؟ لان الاخوة المغاربة طالبوا بذلك. اما لا كان عليا انا فلا يشرفني ان اناظر طبيبا للحيوانات، قسما بالله. انا اناظر انسان اكاديمي في التاريخ، استاذ جامعي في مادة التاريخ. نعم. وانت هذاك ما على واش يكون بالك ما تعرفيش السيرة الذاتية تاعو. انت بالك ما لا انت بالك ما فهمتيش السيرة الذاتية تاعو. السيرة الذاتية تاع محمد دومير تعرفيها ولا ما تعرفيهاش؟ عالي. انا السيرة الذاتية ديال محمد دومير انا جبت لكم فيديو كامل، كان كيتمنى يجي المغرب، كان يتمنى ان يكون في المغرب. دا star d'Arabe في هذه تاع الاخر تاع الطبيب البيطري اللي كتحكي انت، دا نجوم العرب، داها في الاخر تمرمد هذاك مسكين. انا راه دابا المشكلة انا ضربت دومير، اسمع انا ضربت في دومير، لو كان تسمع الاصل غتكون عرفتي فين وصلنا لو كان كنتو كتخدموا عقلكم. انا كنضرب في دومير ماشي بمؤرخيني، انا كنضرب في دومير بمؤرخينكم انتم. وانا جبت لك اليونسكو العالمي اش كيقول، وجبت لك المؤرخه ديالك انت جزائرية كتضرب في دومير، جزائرية كتضرب في دومير. بلاتي نكمل، مازال ما كملتش. بلاتي انا نتحداك في حاجة، بلاتي نكمل، خليني نكمل شنو جاب لينا هو كدليل. هو قال موريتانيا، انا غير وضحت لك ان موريتانيا راه تعود للمغرب، واحنا اللي سميتنا موريتانيا، نحن شعب المور ماشي نتوما. كنجيو هنا كنلقاو انه استدل ليا ببطليموس. راه المشكل هو ان دومير كيستدل ليا بكتبي ومؤرخيني اللي كتهضر عليهم انت. اسمع، أن الفاصل بينهما هو نهر ملوية، وهي عبارة موثقة باللغة اللاتينية في أقدم الكتب. نهر ملوية يقسم موريتانيا إلى قسم. تبارك الله عليك يا دومير. ماذا يقول بطليموس؟ هل قال أن هناك مملكتين، وحدة اسمها موريتانيا الطنجية وموريتانيا القيصرية، أم قال أن نهر ملوية يفصل المملكة الموريتانية، يفصل موريتانيا إلى قسمين، أي واد ملوية يفصل موريتانيا اللي هي موريتانيا الطنجية وموريتانيا القيصرية إلى نصفين؟ ماشي قال لك بأنه كانت دولة تسمى موريتانيا القيصرية ودولة تسمى موريتانيا الطنجية، بل كانت مملكة واحدة يحكمونها حكامين آنذاك اللي هي موريتانيا الطنجية وموريتانيا القيصرية. نمشيو نشوفوا اللي جاب لي من بعد شنو قال لي. نقرأ مع بعض عن تلك الحقبة في كتاب معلمة المغرب اللي نشرته الجمعية المغربية للتأليف. معلمة المغرب هم مؤرخين، الجامعة المغربية هي ديالي أنا. شنو تيقول لك فيها؟ مملكتين يفصل بينهما نهر ملوية. شنو دار لك؟ شو التدليس فين كاين؟ عن تلك الحقبة في كتاب معلمة المغرب اللي نشرته الجمعية المغربية للتأليف أن المملكتين. شوف كيفاش دار لك، شوف درق لك الشق الفوقاني كامل وجاب لك غير هذاك السطير وصايبوا لك بال fluorescent وقال لك ان المملكة يفصلها نهر ملويه. انا غادي نجي وغادي نجبد لك النص من الاول اشنو كيقول. النص من الاول كيقول لك اسيدي، هنا غادي نستدلي بالكتاب. ونقول لك اين صفحة اللي تمشي انت تقلب. انت علاش عندك معلومات، علاش ما درتيش فيديو؟ parce que يقصفك. انا قلت لك راه قلت لك انا راه ما عمري كنت باغا نجاوبو، لانني انا ملي كنتفرج ليه في الفيديوهات ديالو عالي كنموت غير بالضحك، لاني عندي شوية معلومات في التاريخ، فانا اقل انسانه في المغرب كنعرف شوية في التاريخ، فكنشوفو كيهضر كنموت بالضحك وكنقول كيف لانسان جزائري انه يثيق بهاد الهرطقات وهو كيجبد ليه النص من السطر. واش كاين شي واحد يفقه في التاريخ شيئا يقرا الكتاب فقط من عنوانه؟ ما يمكنش. الانسان اللي باغي يحكم على كتاب خاصو يقرا. انا بغيت نوضح لك ان كتاب معلمه المغرب راه نشراته الجمعية المغربية ويعطي بالادلة. خليني وانا نعطيك الادلة، ياك هاد الادلة هما انا غنضرب فيهم دابا، ياك هادو ادلة انا غنضرب فيهم. انا ضربت دابا بعدا في بطليموس لانه قال ان واد ملويه يفصل المملكة الى قسمين، هو اللي يعني المملكة وحده. انت ما عمرك كنتي موريتانيا، انا اللي كنت موريتانيا. دابا غادي نجي نقول كتاب معلمه المغرب اللي هي نشراته الجمعية المغربية للتاليف اللي هي ديالي، كتابي انا. اذا كان عندك تاريخ، اين هما مؤرخينك انت من هادشي كامل؟ علاش ما ارخوش ديالك انت؟ علاش دومير كيجي يستدل بكتبي؟ زائد ان المملكتين يفصل بينهما نهر ملويه، ولكن اشنو خداو؟ خدا غير الجزء السادس فقط، الجزء السادس من شوي وراه فيها 27 جزء. عرفتي معلومات المغرب شحال فيها من جزء؟ 27 جزءا اللي خاصك تقراه. خدالك هو الجزء السادس وخدالك منه 4 سطر ولصقوا لك بالدفال وقال لك هكا التاريخ. انا نجي نقول لك انا شنو هذا الكتاب شنو كيقول، غير من نفس الكتاب اللي غتمشي للصفحه 1841. اخوتي المغاربة، حيت انا عارفه المغاربة ما كيتيقوش، راه كيمشيو يقلبوا ويبحثوا. خوتي كتاب سميتو معلمة المغرب، أغلبية المغاربة يكونوا عارفينه، في الجزء السادس منه في الصفحة 1841 كيقول: نستفاد من هذا النص أن مجال نفوذ الموريين المترامي الأطراف، يعني مترامي كتعني شاسع أو واسع أو غير محدود الأطراف، بين أواسط نوميديا والمحيط، أي المحيط الأطلسي. يعني تيقول لك بأننا نستفاد من هذا النص أن مجال نفوذ الموريين مترامي الأطراف، أي غير محدود الأطراف، بين أواسط نوميديا والمحيط منذ نهاية حرب يوغرطة. اللي باغي الحرب ديال يوغرطة غيمشي الكتاب ديال سالوس اللي هو المؤرخ الروماني وغيقرا على حرب يوغرطة، غادي يزيد يعرف التفاصيل ديال التفاصيل. قال لك منذ نهاية حرب يوغرطة أدت ظروف خاصة نجهلها، يعني هما في ديك الوقت كانوا كيجهلوا ديك الظروف، وهذا حسب حرب جغرطة للكاتب سالوس، كانوا يجهلون إلى تقسيم المملكتين يفصل بينهما نهر ملوية. واش قال لهم؟ جا عندهم قال لهم إلى تقسيم المملكتين إلى يفصل بينهما نهر ملوية، هادشي اللي قال لهم. ولكن ما قالش لهم بأن راه نفوذ الموريين اللي هما المغاربة كان مترامي الأطراف إلى ما وراء واد ملوية إلى حتى الواد الكبير. كتجي المؤرخه اللي جبت لي في الاول اللي هي جزائرية كتضرب في دومير وكتقول له بان هذا، وحسب اليونسكو كتقول له ان هذا الضريح اللي كاين دابا موجود دابا في الصيف فهو يعود الى الحقبة ما قبل الميلاد، وكيعود الى الحاكم الموري اللي هو بوخوس الثاني. ومن هنا نستنتج ان حدودنا نحن ما قبل الاسلام كانت الى غاية الواد الكبير. donc انا كنظن اول حاجة خطا فيها دومير وتيقتي انت كانسان جزائري، ولكن ما يمكنش يدوز عليا انا كانسانه مغربية. لهذا تجد ان المؤرخين ديالنا حنا يستعملون الكتب من A تل Z، لانهم ما يقدروش يضحكوا على الشعب المغربي. par contre الشعب الجزائري ممكن انك تضحك عليه فقط لانك جزائري وتضرب في كل ما هو مغربي. انا دابا مغربية، نوض غدا نسب ملكي ونسب حكومتي ونسب الامة المغربية نكون عزيزه عليك automatiquement. الفرق بيني وبينك هو انه كيطلع عندي انسان معارض للنظام وتنقول له سواء كنتي معارض للنظام سواء كنتي مع النظام فانا لا يهمني مشاكلكم الداخلية. موتوا بيناتكم، تحاربوا، تناظروا، ديروا اللي بغيتوا، شغلكم هذاك. فهمتي الفرق؟ انا الفرق بينك سامحيني، الفرق بينكم وبين محمد دومير هو انه سامحيني هو انه انت تستغلي مثلا الناس ما يفقهوش مثلا في التاريخ، ولا يجي هنا بحسن النية يطلع معك وكذا، انت واش ديري؟ تكوبي من تروحي تحطيها في اليوتيوب وتقارعي سامحيني، وتقارعي السنتات من اليوتيوب، تقارعي les vidéos تاعك في اليوتيوب. انا البارح انا سامحيني محمد دومير ديري في بالك باللي انا كوني علي كتظلمني والله ما نظلمك، ولا راه كتظلمني. ما تحلفش بالله وانت صايم وربما غتصوم وحنا في رمضان. كون كنتي كتعرفني مزيان. كون كنتي كتحضر معنا اللايفات غتعرفني بانني انا ضد انه يتحطوا فيديوهاتي في يوتيوب. انا ماشي انا اللي كنحطهم، هذوك الفيديوهات كيسجلوهم ناس مغاربة وهما اللي كيحطوهم في يوتيوب. وانا اش كنقول لهم؟ تنقول لهم بان الله يرحم لكم الوالدين، ملي يكون معايا شي انسان جزائري ودخلت انا وياه في مشادات كلامية فما كاينلاش يتحط في يوتيوب. انا هنا من اجل تنوير الحوايج اللي خاصهم يتنوروا، ماشي باش نسب ونقذف ونبردع. انا ملي كنكون كنبردع ما كنبغيش تسجل، كنبغيها تبقى live وتمشي. وربي شاهد عما اقول انني الى يومنا هذا ما عمري ما حطيت فيديو في شي قناة في يوتيوب، وما عندي حتى شي قناة حاليا في يوتيوب كندير فيها فيديوهاتي. ونهار غادي نحط فيديوهات انا والياس غادي يكونوا قناة اللي فيها فيديوهات مونتين، فيديوهات على المعلومات والمصادر والخرائط، ماشي على تبرديات والسب والشتم. اعطيني واحد الدقيقة، اعطيني واحد الدقيقة. تايجر اسمعني. الا بغيتي تبقى معايا في ال guest غادي تقول لي شنو قالت الملكة عاد دابا، ماشي على الفيديوهات، لا، الادلة اللي جابت لك بان دومير يدلس. قول لي شنو فهمتي من ديك الادلة، اشرح لينا كيفاش الملكة عاد دابا. انت قلت لها محمد دومير جابت لك واحد الفيديو، قالت لك هاد التدليس فين كاين، هاد التدليس فين كاين، هاد التدليس فين كاين. عاود لينا، قول لينا شنو قالت لك الملكة، تفضل. هي قالت لي بلي انه محمد دومير قال في واحد les vidéos تاعو انه هناك موريتانيا، كاين زوج موريتانيا معناتها مقسومة الى اثنين، كاين موريتانيا واحدة مقسومة الى اثنين، معناتها كاين وحده تابعه لها الجزائر وحده تابعه لها المغرب. هذا هو الكلام تاعها، انا اللي فهمته كامل واش كانت تهضر. لا اخي الياس، شوف والله الا كنت باغي نسولو اخي الياس، لا خويا امقاله، شوف خويا امقاله اسمح لي، شوف قرار رسمي ممنوع جزائري بحال هادو يطلعوا لعنا وياخذوا مكانه في ال guest. عرفتي انا كنت كنتصنت ربع ساعة وهي جايبه فيديوهات وكتشرح شحال ديال الشيء، كتشرح لخوتها المغاربة التدليسات، ما عنديش مشكل، ولكن باش نحاوروا ناس بهذا ال niveau هذا وبهذه الطريقة هذه حنا هنا كنضيعوا الوقت. صافي وصلنا المعلومة اللي بغينا نوصلوها، يكفي ذلك. ارى نشوفوا هل يستحق البقاء معنا ام لا. انا كتعرفني اخي الياس، ما كتعرف الاسلوب ديالي. لا حتى حنا، شوف حتى حنا كنناظروا، شوف محمد، شوف حنا نناظروا، لكن المشكل اللي واقع دابا ناصر واحد النوع ديال الناس حاول ما امكن انه يهجم علينا، دوك النوع ديال الناس اللي الغباء، فهمتي، واحد النوع اللي مستعصي باش تفهموا الحاجة، مستعصي وما جايش لعندك لهنا من اجل الحوار ولا من اجل شي حاجة، لا هو جاي لعندك لهنا غير من اجل باش يدير لك شوشرة وياخذ لك واحد الساعة ولا جوج ديال المكانة باش يبقى طالع معاك في ال guest.